يلا دخيل عرضك يلا. يا؟ يلا دخيل عرضك قد ما فينا بدنا. شو عم ضوي بوجهي؟ ضوي هيك؟ شو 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 عم تقول لي؟ بدنا نسرق على السريع. ليش، شو عندك شغل؟ لك يا معلم نحن عم نسرق. مثل ما بقول لك عمول. حاضر معلم. الخزنة وينها؟ جوا بالأوضة. امشي وراي، ما تضوي لي بعيوني. ايه خلص خلص. خلينا يلا تفضل. يلا يلا يلا. واو واو شو وين رايح؟ مستعجل؟ يا معلم بدنا نفل. برجع بقلي بدنا نفل. سرقنا المصريات لازم نفل دغري يا معلم. مين رئيس العصابة؟ انت. ضو الضو. يا خيي برجع بقلي بيشوفونا العالم، ضو الضو عم اقول لك. الله ينور عليه، هيدا ضو. معلم شو هالحلو؟ بس شكلنا مش مزبوط، حرامية وبالبدلات. يا خيي شو بدك دارسها انا، شو بدك انت؟ وين الورق؟ جبت الورق معك؟ جبت ايه؟ اعطيني الورق لهون. بس يا معلم. مين جاب لي بس يا معلم؟ اعطيني الورق لهون. الورق. اقعد عملنا دق بوكر. معلم. يا خيي مين رئيس العصابة؟ انت يا معلم، بس خلينا مين بيعطي الأوامر؟ انت بس. خلينا. حط لي العب يلا. حط لي العب يلا. شو هالصوت هذا؟ علي الصوت، بدي اسمع، بدي مخمخ. يا معلم بيسمعونا العالم. انا حق علي سمعت كلمة بيك. بيعرفوا انه علي انك نافع. شو؟ بيعرفوا انه عم نسرق. يا خيي دارسها عامل حسابي، شو بدك انت؟ بيك ترجعني انك تشتغل معي. علي الصوت. هذا حكي، يلا. العب يلا. بتعرف شو؟ قوم صب لك 3 كاسات ويسكي لقلبك. معلم بخير عرضك بدنا نفل. لا خلص، قوم صب لي 3 كاسات ويسكي يلا. حاضر معلم. على السريع. معلي الصوت انا. يلا العب يلا. هذا حكي. ممنونة، هذا مليان لإلي. اقعد يلا بشرفك بشرفك تأخرنا. بس يا معلم خلينا. ايه؟ خير عرضك خلينا نفل قبل. مين رئيس العصابة؟ انت يا معلم بس. انا دارسها خيي، عامل حسابي. العب يلا. العب يلا. مقتول؟ بشوفن قبل. خدون. يا سراقين يا نصابين، سرقين لي مصرياتي من الخزنة؟ لك شو معي ورق؟ ما تقول له، ما تقول له شو معي ورق. قل له شو بك؟ شو معلي ايدك لفوق؟ يا معلم معه فرد او وصل. وطي ايدك. مين رئيس العصابة؟ انت. وطي ايدك. علي ايدك. مين رئيس العصابة؟ انت. وطي ايدك. علي ايدك. هلا فرجيكم. الو؟ درك؟ صوتي صوتك لوفق بس عشان نعمل الحسابات بتضيع عندي على الصوت العالي. انا كان اثنين حرامية عندي بالبيت سرقين لي مصرياتي من الخزنة. ايه هلا حبعت لك ال location تبع البيت. ايه okay يلا. بتفوت؟ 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 حط لي حط لي عمي يا صياد. رمي سلاح. عم تشرب ويسكي كمان. ها؟ مش قبلانين هيك حيلا. يا شرفك ما تحط الصوت العالي يا الله. هلا هذا جو، هذا جو سهرة هيدا. ما بينلعب معك انت، لا بتهش ولا بتنش. ايديك يا معلم. وصلنا. شو صاير هون؟ سيدنا هدول الحرامية سرقوا لي مصرياتي من الخزنة. حلو كتير، بكل عين وقحة قاعدين تلعبوا بوكر وسارقين الخزنة. تفضلوا قدامي قوموا يلا. قوموا. سيدنا سيدنا لحظة لحظة لحظة، هذا الزلمة كذاب. هلا؟ ايه كذاب. يا سيدنا القصة مش هيك. نحن جينا لعند هالزلمة بدنا نلعب بوكر، بس خسرناه مصرياته، رفع علينا الفرد وصار بده يقتلنا. شو عملنا له؟ سي سي سيدنا. يا عايب الشوم عليك، ولك تفي عليك. هيك بتعمل بالعالم، بتجيبهم ليلعبوا بوكر وبس تخسر تتصل فينا. ليك هالمرة حمرق لك اياها، مرة الجاي على الحبس. بس يا سيدنا. سد بوزك، عمل لك شو خلص بقى. هذا واحد كذاب وازعر سيدنا، بلا اخلاق. يعطيكم العافية. سيدنا لحظة لحظة، وين رايح؟ تركنا هون معه لهيدا الوحش المفتري، هيدا إذا بقينا معه يمكن يقوصنا سيدنا. ما تعتل هم، انتوا هون بحمايتي، فشعرات يقوصكم. تظهروا بحمايتي، ما تعتل هم. تفضل. لا اوعى اوعى تعيدها. ما عادش نلعب معك.